السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. ما كنت باغي نصور لكم الفيديو صراحة، والله ما كنت غادي نصورو، حيت كنت قررت البارح بانني راه اخر فيديو هو ديال ديك المشيشه كلارا اللي ماتت اللي دفنتها، وكنت غادي نخرج فيديو واحد اخر يعني غنهضر فيه بحال هكايا نشرح لكم علاش مازالش غادي نحط شي فيديو ونعتزل هذا المحتوى وهذا اليوتيوب بصفة عامة. دابا جيت لعند الكليبات باش نعطيهم ياكلوا، وما جبتش معايا التليفون، والله شاهد على هادشي اللي كنقول، جاي نعطيهم ياكلوا بلا تليفون ونمشي بحال ها الماكلة الروز مع الكاشير، ما يبانش لكم واخا دابا نصور لكم في التالي. الحليب ما عنديش، جبت لهم الروز والكاشير وواحد شوية ديال الطون، داك ال boîte ديال المشيشات، الماكلة المشيشات مخلط، حيت الماكلة اللي درتها للمشيشات درتها لهم حتى هما. جيت كنتفاجأ ما كاينش كليبات، ما كاينش الطبيصلات، ما كاينش كليبات، ما كاينش الطبيصلات اللي كنت شريت مؤخرا، وما كاينش ال cage، الريحة ديالهم ما كاينش. وكنعاود نقولها لكم، الله على ما اقول شهيد. واللي داهم الا كان شي واحد غيتهلا فيهم الله يسهل عليه، كنتمنى نعرف هذا اللي داهم، ولا كان شي واحد غيتكرفس عليهم ولا شنو هو الغرض ديالو، الله هو اللي غيقد عليه. انا غنوكل ليه الله، اني فوضت امري لله. انا كنت كنوكلهم في سبيل الله، ومن اللي درت القناة ديالي اقسم بالله ما عمري ربحت من اليوتيوب درهم ما عمري ربحته. القناة ديالي ما كتنفع على بتاتا، باش نشرح للناس مزيان. والنقطة الثانية، منين صورت الفيديو، عرفتي في هاد البلاد هادي الطبيب ديال البشر اقسم بالله ما كاين طبيب. الا مرض لك ولدك ولا بنتك خاصك تمشي للمدينة واحد 55 ولا 56 كيلومتر باش تديه. ديك خطره خدت المدام ديالي ساكنة في فاس، جات لهنا العروبية، مرض ليها الولد، مشيت انا اللي مشيت معها في الطوموبيل، كرينا الطوموبيل ومشينا في الليل، دينا ولدها بغاش طيح ليه الحرارة. واحد السيد راه شاهد على هاد النقطة هذه اللي هضرت لكم عليها. كيفاش غادي يكون البيطاري، كيفاش غادي يكون البيطاري؟ المشه ضربها كاميو، انا راني في الدار حتى جاني خبر، ضربها كاميو مع 10 وقيله تقريبا 22 دقيقة، لا سير يسير ولا طير يطير، لا وحش يسير ولا طير يطير، ما كاينش حتى حاجة. فين هو هذا البيطاري؟ شنو قلت انا؟ هضرت مع السيدة اللي كنذكر معاها، اللي قلت لكم شاهد على هذه النقطة هذه، واحد الاخت من المتتبعات ساكنة هنا في تازنيت. قلت لها غير صباح الحال غنديها للبيطاري، صبحت ميته، اش غندير ليها؟ عرفتي هي دابا كانت الدقة من المصار من الداخل، شنو منين فرشت ليها انا في السطح وصبحت ميته، ما بغيتش نوريكم داك يعني شي نقط اخرين، الدم خرج ليها من الدبر ديالها وخرج ليها من الفم ديالها، يعني من داخل دغدغت الدقة ديال الكاميو. فما بال الانسان كتوقع له حادثه كيموت في البلاص، كاين اللي كيموت في البلاص، فما بالك القط المشيشه اللي الوزن ديالها 3 كيلو ولا 4 كيلو. وكاين شي وحدين كيقولوا لي علاش ما داويتيهاش، علاش ما عطيتيهاش العلاجات، علاش ما ديتيهاش للطبيب؟ واش انا كرهت؟ واش انا كرهت نديها للطبيب؟ كاين شي بيطاري حدايا هنايا وما ديتهاش ليه. ما كتعرفوش الاوضاع اللي عايشينها وكتزيدوا الانسان بالضغوطات. انا اللي ربحت من هذه القناة هو المرض، مرضت نفسيا، مرضت قسما بالله انا نفسيا مرضت. شنو هي نفسيا؟ نفسيا مرضت. وهذا اخر فيديو ان شاء الله غتشوفوه على القناة ديالي، اخر فيديو ان شاء الله، وسمحوا لي.